هاي سلام، لاباس عليكم؟ واش كتعاودو؟ معكم هانية بخير؟ كلشي سانك هو هداك كدوزو رمضان. حنا في ايام الله خاطر رمضان. بقات باليوم، بقات شي 7 ايام، 7 ايام ولا 6 ايام على حسب. اذا كان شهر كامل دونك غتكون باقا 7 ايام باليوم. اذا كان شهر ما كاملش غتكون باقا 6 ايام باليوم. المهم ما علينا. اليوم جيت لكم فيديو جديد، فلوق جديد، نهار جديد، روتين جديد عاوتاني في رمضان. غادي نشارك معكم واحد البيتزا. يا سلام، دائما كنشارك معكم بيتزا، ولكن هذه الصراحه غزاله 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 غزاله. ما تبقاي طيبي هكا ديري فيهاش الخدمه بزاف، ساهله كتوجد في ساعة ومكونات بسيطة وموجودين في قاع البيت، في متناول، في قاع الديور، في متناول الجميع. حتى لا ما عندكش ممكن تشريها من الحانوت، يعني متوفرين وفي متناول الجميع. دونك غادي نديرو بيتزا. دونك هذه بيتزا يمكن لأول مرة في اليوتيوب المغربي. المهم انا خديناها من عند واحد السيده مشهوره بزاف، الدكتوره خلود. شفتها اختي في السناب ديال الدكتوره خلود وجربناها ديك النهار. دونك كتعرفوا عليا انا ما كنصور لكم الحاجه حتى كنجربها وكتعجبني، وكان كيف كنقولوا كنكالكولي البخي اللي كيجيني باش كنعرف واش في متناول الجميع ولا لا. اوكي، شفتها، شرفت اختي، قلت لكم جربنا هذاك النهار، جات زوينه وقلت خاصني ضروري نشاركها معكم. هذه الصراحه هذه ثاني مره كنشوف شي حاجه عند دي سيليبريتي وكنجربوها وكتطلع غزاله. مهم الحاجه الاولى انا ما عجبتنيش الصراحه، هي البسبوسه بالكريمه، وثاني حاجه هي هاد البيتزا هذه غادي نشاركها معكم اليوم. مهم وكتخرج كونتيتي كبيره. دونك كونتيتي كبيره يعني راه كتخرج جوج بيتزات كبارين، يعني جوج بيتزات كبار. المهم غادي نشاركها معكم ونوريكم الطريقه، التفاصيل كامله ان شاء الله. ملي غادي ندخل الكوزينه ونبدا نصور فيها. عرفتي البنات كيبان لكم الفم ديالي بحال الغوز بحال هذا، ولكن راه حيت انا دايره فاسلين. دونك انا ملي كنبغي قبل ما يأذن الفجر كندير فازلين لفمي. راه ديجا شاركتو معكم، غادي نوريه لكم بلاتي. دونك هانتوما البنات ها هو البنات، شفتو هنايا راني دايره. هانتوما البنات كيبان لكم ولا ما كيبانش لكم؟ المهم هنا البنات انا دايره فازلين مع العكر الفاسي وذوبتهم هكا في حمام مريم. واللي عندهم ميكروويف يديروه في ميكروويف ويذوبوه. المهم ودرتو انا في هاد البلاطه بحال هكا وكنديرو بالليل. دونك بالليل قبل ما يأذن، حيت هادشي مكروه ديروه في الصباح، هو مكروه ديروه في الصباح. دونك انا كنديروه في الليل وعاد كنصلي قبل زعما ما يأذن الفجر كنديرو وكنخليه فمي كيصبح فمي ديال بحال هكا. كنقولوا حنايا ما كيصبحش فمي بيض، تبقى فيه داك شويه ديال اللون. وهادشي اللي كنبغيو واخا رمضان واخا هذا تنبغيوها كنبقاو البشره ديالنا مشرقه، يعني ماشي صافي رمضان ما الناس اللي كيديروا مكياج ما كيديروش المكياج في رمضان تيبانو كيخلعوا. لا تا رمضان تنتهلاو في البشره ديالنا ونتهلاو في ريوسنا ونتهلاو في كلشي الحمد لله. المهم ما علينا، غادي نبقى عليكم بلا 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 بلا, بلا. نخليكم ونرجع من بعد ملي بغيت ندخل الكوزينه نصاوب لاباط ديال البيتزا ندخلكم معايا. المهم انا دابا عرفتي شحال الساعه، نسيت تحت التليفون. دونك دابا يلا 3 قال جوج، يعني انا باقي ما غاديش ندخل الكوزينه دابا، يمكن 4 بحال هكاك
عاد تندخل الكوزينه وكيكفيني الوقت، زعما حيت انا حنا اليوم غنوجدو غير بيتزا. باقي عندنا شي حاجات من البارح، شي حاجه من البارح باقي عندنا صوبناها البارح وبقات لينا، دونك يعني ما غاديش نوجدو شي حاجه من غير بيتزا. غير البيتزا اللي غادي نوجدو اليوم وصافي. وغادي نشاركها معكم بطبيعه الحال. ما تنساوش جربوها غادي اختيرها غير جربوها وما غاديش تندموا. ولا كنتو كتشريو لاباط ديال البيتزا من على برا ما عمركم ما باقيين تشريوها. دونك انا راه عمرني شريت لاباط ديال البيتزا من على برا وعمرني ما غادي نشريها وعمرني فكرت انني نشريها. دونك دائما كنصاوبها في الدار بداكشي اللي عندي في الدار. كل مره كان اخر مره فاش شاركت معكم بيتزا هذيك هي اخترعتها من راسي. البيتزا نورمالمون كيكون فيها غير الطحين والحليب غبره نيدو او حليب غبره، وكيكون فيها خميرات حلوه وهذا وخميرات الخبز وداكشي. انا زدت فيها النشا ما تيكونش في البيتزا، دونك غير انا اللي زدتو فيها هذيك اللي شاركتها معكم اخر مره. انا اللي زدت فيها النشا وصافي. هذه ما فيهاش نشا وما فيهاش بزاف ديال التخربيق، ما فيهاش بزاف المكونات. دغيا كتوجد الزوين فيها انها دغيا كتوجد. المهم تبقى عليكم بلا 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 حتى من بعد نرجع لكم ملي ندخل الكوزينه نبدا نوجد في الاخر. نرجع لكم ونوريكم الطريقه فاش كتصاوب. صراحه بيرفكت. وزعما الدكتوره خلود صراحه ما غادي تقاتلو شي وصفه الدكتوره خلود، شي وصفه هكا تكون في متناول الجميع بطبيعه الحال. كنقولوا حنايا تكون في المتناول ديالنا. غادي نجربها ونشاركها معكم بطبيعه الحال. الا عجبتني نشاركها معكم. مي انا متاكده كاع الوصفات اللي تكون مادام الشركه هذه البيتزا هذه بطريقه زوينه وسهله وكلشي، اذا كلشي غيكون ان شاء الله عندها زوين. المهم اذا بانت لي شي حاجه عاوتاني زوينه جذبتني كيف كنقولوا حنا جذبتني هذاك الشيء اللي صوبته هي سواء بيتزا ولا كيكه ولا اي حاجه صوبتها وجذبتني واتيغاتني بزاف، غادي نصاوبها وغادي نجربها وغادي نشاركها معكم اذا صدقت لي بطبيعه الحال. وصافي هادشي كاين. نتلاقاو من بعد في الكوزينه. المهم البنات انا رجعت لكم دابا غادي نصاوبوا الشرمونه ديال البيتزا. المهم البنات غادي نقطع الفلفله، غادي نقطعها في الكريطه، نقطعها على شكل دائرات بحال هكا البنات. غادي نقطعها هكا حتى البنات نحيدو هنا هاد الزريعه. هانتوما شوفوا
المهم البنات راه حتى هادي حيدتها من بحال حيدتها بالموس ونقيتها البنات بحال هكا بالموس حتى حيدتها. ودابا مازال غادي نزيد الفلفله هادي البنات. الحشوه كتبقى اختياريه على حسب الذوق ديالكم. كاين اللي كيبغي الحشوه تكون بيتزا عامره بزاف، كاين اللي كيبغي تكون غير شي شويه. على حسب كل واحد والذوق ديالو الناس. المهم البنات غادي نبقى بحال هكا نقطع هادشي كامل، نقطع على شكل دوائر ونكمل ونرجع لكم. المهم البنات هي البصله ديالنا ملي قربناها هكا دواور. الفلفله تاعنا المهم قربناها هكا دواور. انا غادي نكتفي غير بهذا القدر هذا ديال الفلفلات. دونك درت انا 3 الفلفلات وغادي نبدا ندير الطريه. غادي نبدا ندير البنات التوابل. نزيد شويه الملحه البنات. درنا شويه الملحه. غادي نديرو شويه ديال السكنجبير، شويه الخرقوم البلدي، المهم البنات شويه الخرقوم البلدي، شويه ديال الثومه البنات غير القياس صافي. شويه ديال البنات شويه ديال هاد التوابل هادو هانتوما هادو البنات. المهم مخلطين فيها بزاف ديال التوابل حتى عندي منها شويه. ندير هذا شويه ديال الحبق البنات وشويه ديال هادي ميلونج دو سالاد. ايوا خليط بهارات للسلطه حتى غير شويه. و شويه زيت العود الزيتون البنات وشويه ديال الزبده. البنات بالنسبه للزبده كتبقى اختياريه هي وزيت العود. ممكن تكتفيو ديروا غير الزيت العاديه وصافي. المهم البنات وغادي نديرهم في البوطه، نجعل عليهم في البوطه نشحرهم غير شويه. والفلفله غادي ما غاديش نشحرها مزيان غير واحد شويه حيت مازال غادي تطيب ليا في الفران وصافي. هادشي اللي كاين. ونرجع معكم نصاوبوا البصله حتى هي. المهم البنات خليت الفلفله ديالي كتشحر. دابا غادي نصاوب البصله. المهم البنات نتوما كيبقى لكم اختيار، اما تقطعوها دوائر يا اما تقطعوها هكا طويله. انا غادي نقطعها بحال هكا طويله.
حلي الروبين. المهم صافي البنات غادي نبقى بحال هكا نقطعها هكا بحال هكا غادي نقطعها. انا قطعتها رقيقه البنات، نتوما كيبقى لكم اختيار تقطعوها رقيقه ولا غليظه. غادي نقطعها حتى هي وغادي نديرها تشحر. غادي نديرها في نفس المقله ديال الفلفله، تشحر لي الفلفله غادي نحيدها وندير موراها البصله. المهم البنات من بعد ما كملت البصله ديال شفت الشلاض الكراج هكا ونخليها بحال هكا حتى الفلفله. هنا غادي نوجد مطيشه البنات. واخيرا غادي نزيد صافي البنات. هنا درت المطيشه البنات. المطيشه كيف قلت لكم قبل ديجا حنا شريناها وغسلناها مزيان وسلقناها شويه وطحناها. حنا كنسلقوها بلا ما، كتسلق في الماء ديالها، يعني كنسلقوها بكلشي لاباس بالطبيعه بالقشور بكلشي. من بعد كنطحنوها وكنصفيوها وكنديروها بحال هكا في الفريكو حتى كتجمد. كنديروها في شي بلاطو ولا شي حاجه، كنفرشو فوق منو ميكا هكا وكنخويوها وكنديروها في الفريكو حتى كتجمد شويه وكنقطعها بحال هكا وصافي. شي المهم البنات غادي نضيفها حتى هي طريه. شويه ديال الزبده البنات. هنا البنات راه نفس العطريه اللي درنا في الفلفله غنديروها فيهم كاملين ان شاء الله. شويه زيت العود هكا ونستعمل الصلصه الاخر غادي نديرها شويه ديال هاد نفس التوابل البنات اللي قلنا قبيلات. هادو درت هذا سكنجبير شويه خرقوم بلدي وشويه ديال هاد التوابل هادو شويه ديال الثومه وشويه ديال الملح البنات وبلاتي نجبد الصلصه حتى هي. شويه ديال الزعتر البنات حيت من غير داك العويدات اللي كيكونوا غلاظ صافي نفكو بحال هكا البنات. حتى البنات هاد الاعشاب المنسمه كيجيو زوينين، كيعطيو واحد المذاق زوين البيتزا وكاع الصراحه كاع اي حاجه. حتى الخضره اللي كنعمرو بها البيطات ولا المسمن هذا كيجيو فيها زوينين. وغادي نديرها حتى هي طيب. المهم البنات حتى الفلفله البصله غادي نديرها هنا نفس المقله وغادي ندير فيها نفس التوابل حتى هي وندير تشحر حتى هي نفس التوابل اللي درنا في البصله في الفلفله وفي المطيشه وصافي. غادي نديرها تشحر ونرجع لكم من بعد.
المهم البنات درت البصله تشحر. غادي نحتاجو غير صوصيص بحال هكا، حتى هو غادي نديرو فيه نفس التوابل. ما غاديش نديرو فيه هو غير الثومه. دونك الثومه ما غاديش نديروها، نديرو سكينجبير ونديرو الحبق وهاد التوابل هادو وهاد الخلطه هادي ديال السلطه وشويه الخرق من البلدي بطبيعه الحال، الملح وصافي وشويه ديال زيت الزيتون وشويه ديال الزبده. صافي هادشي اللي غادي نديرو هنا في الصوصيص وغادي نشحروهم وصافي هادشي اللي كاين. البنات غادي نحتاجو دابا نخلطو العجينه. غنحتاجو اناء فين غادي نخلطو، وغادي نحتاجو الصفار. المهم واحد يكتب غادي نعطيه اختي، حيت هاد العجينه غادي نقسموها على جوج مراحل. المرحله الاولى غادي ندير دابا معكم، المرحله الثانيه من بعد ما تخمر لينا العجينه. دونك شنو اخر خاصنا بسيمه دافي ها هو كاين تما. يلا ديري 2 كيسان ديال الطحين. البنات غادي نحتاجو 2 كيسان ديال الطحين. دونك انا استعملت هاد الكاس البنات. المهم الطحين قدو قد الماء، دونك داكشي غادي تستعملو ديال الطحين في الاول غادي تستعملو قدو الماء. انا نستعمل 2 كيسان. من 2 كيسان ديال المهم الفرز ديال الحلوه. انا كنستعمل الكنز، هو اللي الصراحه هو اللي كيتخلي الحلوه وكيجي مزيانه وكلشي. المرحله الاولى هي هذه. يحتاجو شنو اخر امين 2 كيسان ديال جمعه كبار السنه ديالي دونك سالي دابا معقد. غادي نحتاج المهم البنات غادي يحتاجو 2 معالق كبار ديال السنيده. الاولى هاد الثانيه. صافي البنات نحتاجو 2 معالق كبار السنيده. شنو اخر امل؟ المهم البنات درنا هنا 2 كيسان كبار ديال الفورس رطب، غربلناهم اولا نخلناهم كيف كيقولوا، ودرنا 2 معالق كبار ديال السنيده. غادي نحتاجو معلقه كبيره الخميره. كنستعمل هاد الخميره المحببه، الخميره ديال الخبز. دونك معلقه كبيره البنات، معلقه كبيره ديال الخميره وشويه ديال معلقه عامه الخميره البنات وشويه الملح البنات. هكذا حسب نتوما وصافي. غادي نحتاجو باش غادي نخلطوها بالماء دافي. غنشوفو واش بدا دافي ولا ماشي دافي. نشوف واش دافي سخون. الماء سخون هنايا. المهم البنات دابا راه غادي ندير 2 كيسان في الماء دافي بنفس الكاس تاع عبرت به الطحين. غادي نعبر به الماء 2 كيسان في الماء دافي وغادي نبداو نخلط البنات. غادي نخلط شويه من غادي نقول لكم المهم البنات انا خلصتهم بعد ما زدت عليها الماء. غادي نستعمل انا الطراف الكهربائي. بالنسبه للناس اللي ما عندهمش طراف كهربائي ممكن يستعمل المونينيكس. كيطحنوا هادشي بالمونينيكس غير حيت باش ما يبقاوش لنا داك الكرات ويولي لنا
العجين ديالنا سالي. المهم البنات غادي نخلطها ونرجع لكم نوريكم كيفاش كتولي. المهم البنات انا دابا من بعد ما ساليت غادي نوريكم العجين كيفاش كتجي بلاتي. نوريكم العجين كيفاش كتجي. سمحوا لي هادشي هكا. المهم البنات معرفتش يبان لكم ولا ما يبانش لكم، كتجي العجينه بحال هكا البنات، كتجي جاريه وكتجي سلسه. نوريكم بلاتي هانتوما البنات، شوفوا كي كتجي. شوف انا نوريكم من الفوق بلاتي. المهم البنات هذه العجينه ديالنا كتجي بحال هكا البنات، هانتوما كتجي بحال هكا. المهم البنات دابا غادي نخليوها تخمر، نخليو العجينه تخمر ربع ساعه باش نغطيوها بالبلاستيك وبشي زيف ولا بشي فوطه ونخشيوها فشي بلاصه تكون دافيه بحال الفران ولا المهم ما يكون ولكن ما يكونش شاعل. المهم اي بلاصه تكون دافيه غادي نغطيوها بميكا وبشي فوطه وغادي نخليوها ونخليوها تخمر لمده ربع ساعه. من بعد نرجع نوريكم المرحله الثانيه. المهم البنات هانتوما كتشوفوا انا راه درت خشيت البانيو ديالي في ميكا حيت ما عنديش هذاك البلاستيك الغذائي، دونك خشيتو في ميكا كبيره، عندي ميكا كبيره دونك ودرت غطايه بحال هكا وغادي نغطيه بحال هكا بالزيف وغادي نخشيه في الفران. المهم البنات انا الفران راه عندي ما شاعلش، دونك ما تشعلوش الفران، دونك نتوما حطوه غير في شي بلاصه تكون دافيه وتكون مغطيه، يا فران يا ماريو يا شي حاجه عندكم هكا تكون دافيه ومغطيه ونطلق. المهم البنات ها هي العجينه ديالنا من بعد ما دازت ثلث ساعه تقريبا. المهم نتوما خليوها يا ثلث ساعه يا ربع ساعه نتوما الوقت اللي عندكم. غادي نبداها دابا غادي نعاودو نديرو المرحله الثانيه. المهم انا غادي ندير غير المقادير معكم. المهم البنات كتجي بحال هكا ما غاديش تبان لكم، بغيت نهز التليفون باش نوريكم العجينه راه كتخمر مزيان البنات. هانتوما شوفوا شتا هذا هو الطعم ديالها كتخمر مزيان. ودابا غادي نبداو المرحله الثانيه. المرحله الثانيه غادي نحتاجو فيها المهم انا غادي ندير المقادير اختي غادي تخلطها بيديها. دونك نحتاجو ثلاثه الكيسان ديال الدقيقه البنات، 3 الكيسان د الفرصه البنات، نفس الكاس اللي عبرتو به في الاول. الكاس الاول ما كيبانش المهم ها الكاس الاول البنات، داك الكاس الاول ها الكاس الثاني البنات، ما نفس الكاس اللي عبرنا به قبيلات، هاد الكاس هو اللي نعبرو به الكاس الثاني. وها الكاس الثالث البنات. صافي دابا 3 الكيسان البنات غادي نخلو هادشي مزيان ونغربلوه مزيان. المهم البنات هكا غادي نحتاجو بلاتي نحتاجو معلقه صغيره تخمير الحلويات او بيكين باودر. دونك معلقه صغيره هذه فيها تقريبا 8 غرام، يعني معلقه صغيره غنديرها انا كامل. البنات هادي
صافي دابا غادي ندير جوج كبار ديال النيدو البنات. جوج كبار البنات عامرين، ها الاولى و ها الثانيه. ودابا غادي نخلي اختي تجمعهم. نسيت كنت نسى، اختي كتفكرني. المهم ونص كاس ديال الزيت. الكاس اللي بسيط. هذا نفس الكاس. نخلي كاس اخر. المهم البنات دابا غادي نديرو تقريبا نص كاس ديال هذا نص كاس ديال الزيت. دونك انا كنستعمل هاد الزيت البنات. زيدي شويه شويه. المهم البنات نوري نحتاج نص كاس ديال الزيت بنفس هاد الكاس اللي عبرنا به الطحين نيت عبرنا به الماء. غنحتاج نص كاس ديال الزيت و صافي غادي نخلطو العجينه. المهم البنات غادي نخلطوها. غتخلطها اختي بهذا المغرف ديال العود، الا عندكم صغار منه استعملوا صغار منه. بجوج اللي غتجبدي وحده وتجبدي اخرى سخونه حتى هي ديري فيها. اللي غنهبطو وحده لتحت اخرى غنجبدو وديري فيها. المهم البنات ملي تخلطها بالعود حتى كتجمع لكم العجينه شويه غادي تكملوا اختي بيديها. غادي تكملوا حتى نتوما بيديكم، كملوا بيديكم. واخا تكون كتلصق لكم العجينه ماشي مشكل، حيت هي كتبقى كتلصق. المهم البنات غادي نخلي اختي تخلط العجينه، تخلطها مزيان، نجمعها مزيان بيديها، ومن بعد نرجع لكم نوريكم العجينه في الاخر كي كتولي. المهم البنات هذه العجينه ديالنا من بعد ما كنجمعوها كتجي رطبه وخفيفه. واخا تكون كتلصق لكم في اليد في الاول ولكن ماشي مشكل، من بعد راه كتولي عاديه وصافي. هادشي اللي كاين. من بعد ما نطلقوها في المقله غادي نرجع نوريكم كيفاش وقتاش وامتاش. المهم البنات هاهي بعد ما طلقنا العجينه ديالنا جلست اختي في المقله بحال هكا. ما نتقبوها ما والو، ما نديرو لا نتقبوها بالشوكه والو. غادي نديرو فيها مطيشه. ما يبان لكم كيفاش لكم بلاتي نقادي التليفون وهكا. أسامة خويا سحق فرماج الآخر. أنا ليلى أنا الله.
البنات هيدي انت بمطيشه لاصوص. صافي وغادي دابا ندير فيها الفلفله. البصله انا الفلفله كاع انا البصله. دابا غادي نديرو البنات البصله. ماما البنات انا غادي نوريكم غير هادي وصافي، راه حتى الاخرى غادي ندير لها نفس الطريقه البنات. دونك غادي نوريكم غير هادي انا. كبيره ما تنسيش. عطينا عندنا الفلفله. مزيان هادي كنخرج نتحرك. دوك البنات دابا غادي نديرو واحد شويه ديال الشامبينيون هما قطعناهم. دوك نوريكم انا استعملت هادو البنات باش كيبان لكم كيفاش هادو هما اللي كنستعمل انا. غادي نديرهم هنايا. غادي نديرو دابا شويه ديال الزيتون. اوكي دابا غادي نديرو ما كيفاش هو وحده ونص. كاسه وحده ونص. دابا البنات غادي نديرو ها هو الصوصيص اللي وريتكم قبيلات. فرتو مزيان. قلت لها ياك ما كليتي شي جوج ولا ثلاثه؟ لا ما الكرم ما كلاتش بزاف راه غير وحده ونص. او وحده ونص باين تحاسبها على وحده ونص. ايوا كلتا وحده ونص طلعوا لها الكوليسترول. دابا راه المشكله هي تخلطات. ما تكتروش باش يجي طال داك البنه ديالو دايره معاه. اما في قلت لك كاينه شي قيشه ديالاش زعتر. عوال كيف العوال هواد يا هواد جايبين من ممكن واحد الطاقة. انا ما صافي البنات بحال هكا. درتي مزيان. ديالك في البرنامج اذا تبدا وصافي البنات بحال هكا. المهم درنا حنا صوصيص فرتتناها مزيان فيها كامله. باش نديرو لبن نديرو لبن باش نديرو كفته. المهم كيبقى لكم الاختيار في الحشوه كديروا اللي بغيتو. لدان كفته صوصيص نيت طون اللي بغيتو البنات. المهم بحال هكا وغادي نخشوها بحال هكا نخشوها في الفران. نشعلو عليها العافيه غير من التحت. غادي نخليوها حتى طيب حتى غنبغيو نهبطوها لتحت. عاد غادي نديرو فوقها الفرماج
يضحكوك. تديروهم الولد غير حيت باش كديروهم من الاول بنات الفرomاج كيذوب وما كيبقاش يبان. دونك الا بغيتو الفرomاج يبقى باين لكم شويه من الاحسن حتى كطيب هذه البيتزا ديالنا ونبغيو نبطوها لتحت عاد نديرو فوق منها شويه الفرomاج ونبطوها لتحت ونخرجوها. المهم انا غنخشها في الفران ونرجع نوريكم كيفاش كتولي في الاخر. بنات هذه البيتزا ديالتنا. دونك حنا راه خرجت لينا ديك العجينه 3 كبار بحال هكا، بقى وحده اخرى في الفران ووحده صغيره بحال هكا. نوريكم المهم البنات هي هادي كتجي لاباط، كتجي البنات رطبه وهشيشه وزوينه في المذاق وصافي بحال هكا. دونك البنات انا ما مكترينش هنا الفرomاج، دايره غير شي شويه وصافي. دونك غير واحد شويه نتوما حيت ما جبناش بزاف. دونك نتوما كيبقى لكم اختيار، بغيتو ديروا الفرomاج بزاف ديروا الفرomاج بزاف. انا راه ميم حتى الخضره ما درناش بزاف، درنا غير شويه ديال الفلفله وشويه ديال البصله، حتى هما ما كثرناهمش. هانت كتشوفوا راه ما كثرناش لا بصله لا فلفله، حتى مطيشه ما كثرناهاش البنات. لاصوص تبقى لكم اختياريه، بغيتو ديروا كثر من هكا ديروا كثر من هكا. المهم انا كنكتفي بهذا القدر صافي. هادشي اللي كاين. او هادشي اللي كاين. هذه البيتزا الثالثه اللي قلت لكم راه العجينه خرجت لينا 3 وحده صغيره. دونك هذه هي الثالثه بحال هكا، حتى باقا سخونه بقى يلا خرجت من الفران مثلا بس باقا سخونه يلا خرجت من الفران. حتى البنات كتجي رطبه، ها نتوما البنات شوفوا كتجي رطبه البنات وزوينه وسهله صافي. المهم البنات قلت لكم راه كتخرج لينا هذه هذيك العجينه كتخرج لنا 3 قد هكا كبار وحده صغيره. شوف البنات كيجيو بحال هكا وصافي. كتجي لاباط ديالهم زوينه. هذه راه خليناها غليظه شي شويه على هادو. دونك صافي هادشي اللي كاين. نتمنى تجربوهم صراحه راه زوينه ولاباط حتى لاباط كتجيب جديده وصافي. هادشي اللي كاين صافي. تحبس يلا امينه. المهم البنات انا غادي نختم الفيديو. ما غاديش نشارك معكم الطبله ديال الفطور. دونك انا هذا الفيديو درتو باش نشارك معكم غير البيتزا ديال الدكتوره خلود اللي شفتها اختي في السناب ديال الدكتوره خلود وجربناها. كتجي زوينه. كنتمنى انكم تجربوها وتردوا عليا في التعاليق. ما تنساوش تخليو لي لايك الفيديو الا عجبكم باش نزيد نصور لكم فيديوهات جداد بحال هكا. اللي جداد في القناه اشتركوا في القناه ويفعلوا زر الجرس باش يوصلكم اشعار ديال اي فيديو جديد كنحطو. وانا نخلي لكم الراحه ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد فلوق جديد ان شاء الله غير يسالي هذا الحجر الصحي. وغادي نبدا نصور لكم فلوقات على برا فاش نكون خارجه ولا فلوقات فاش نكون خدامه. دونك هادشي اللي كاين. ولكن ان شاء الله غير يسالي هذا الحجر الصحي حيت نتوما كما كتعرفوا راه زادوا واحد المده. ديجا دويت عليها في واحد الفيديو اللي صورته وحطيته. راه صورته مع هذا الفيديو ولكن حطيته بوحدو غادي نحطو بوحدو. المهم انا غادي نقول لكم السلام عليكم وخليكم ونتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد فلوق جديد وصفه جديده اولا روتين جديد اللي لا من الروتينات اللي كندير. خليت لكم راحه البال. نتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله. اديوس.